بيت ابوي يوم الاحد. السيارات راحت، الله يعوضنا خير. بس سيارتك راحت يا حبيبي. مكتبة ابوي الحين اللي راحت هي على المكتبة، الأغراض تولي بالحوش راح. استوى البيت تقول بسم الله. راح ارويكم البيت من داخل. هاي بيتك يا امي، هذا راح البيت يا حبيبه يا حبيبي. من مشوبه سهاب نهاب وما ناشى حياه، ينبت عقب 10 ليال عشوبه، و20 ليل ويتبع مثل حلياه، والقاع به من غيث الأول رطوبة، متابع اللقفة سحاب تقفاه، نون حياه أهل البسيطة حيوبه، يسقى الوطن كلهم نقصاه لقصاه، أقصى شمالية البلاد وجنوبه، واهتزت الأرض الذي كان لولاه، من غير قاع من الدهور مهيوبة، وجادت بجود اللي يتزال عطاياه، رب كريم ويكرم اللي لجوبه، وعقب الدهر وجه الوطا قام يزهاه، عشب الربيع ولبس القاع ثوبه، يفرح به البدوان لا زام مرعاه، اللي اليام ذكر عشب الرعوبه. رجال اقرب الاستراحة عند المطر. الموظفين الناس تغرق هنا، الموية واصلة إلى أعلى الجسر. شفت البروق وقلت معقول انا حي، معقول انا عايش وانا ميت العام، فرقت عيني يوم طلعت للطي، وديت ما بالذاكرة مثل الافلام، حكيت. بلدية عنيفة يا جماعة الخير، بلدية عنيفة جنوب مخلف خط المدينة المنورة. لا إله إلا الله. أخوكم أحمد العيسي، عواصف الغربية، جنوب مخلف خط المدينة المنورة.